بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي. اليوم عنا خلطة لتجهيز الطيور قبل وأثناء فترة التزاوج. خلطة تجهيز الطيور قبل وأثناء فترة التزاوج، كناري ولا حسون، وتحافظ على الجاهزية. يعني كي تكون عندك كوبلة والدة حاطة البيض ولا توكل في الفراخ تاعها، تمدها الكوبلة تاعك باش توكل الفراخ تاعها وتحافظ لها على الجاهزية، تحافظ لها على الجاهزية تاعها والخصوبة في نفس الوقت. وهذه الخلطة نستعملها شخصيا والحمد لله فعالة من ناحية الخصوبة والجاهزية. بسم الله. عندك واحد صفار البيض، صفار البيض ومعاه نص أبيض تاع البيض. هذا دير صفار بيض واحد ولا اثنين على حسب الطيور اللي عندك، على حسب الطيور اللي عندك. ملعقة أكل حبوب الصنوبر ولا دوار الشمس. أهو دوار الشمس. شاهي دوار الشمس لازم يكون الحجم صغير. أهو حجم صغير. عندك عسل النحل، واللي ما عندوش عسل النحل يدير عسل النحل كمية صغيرة صغيرة. مثلا كيما نقولوا انا عندي هذه الملعقة هذه الصغيرة نعبر بها، هذه على حساب هاك تاع عسل شوية برك. ولا تاع التمر هذاك كاين اللي يعيطولو الرب، عصير التمر، كل واحد وكيفاش يقولوا له. ثاني كيف نفس واللي ما عندوش العسل وما عندوش تاع التمر هذاك ما يديرش. قطعة بروكلي تكون مبشورة، ها هي. ها اللي ما يعرفش البروكلي، ها قطعة تاع بروكلي، ها هي. انا بشرت منها شوية، ماشي حاجة يعني كمية صغيرة. قطرات من زيت الزيتون، زيت الزيتون اللي نستعملوه اللي ناكلوه حنايا. ثاني دير كمية صغيرة كيف ها على حساب هكذا، ما تكثرش، كمية صغيرة. ونعرفوا زيت الزيتون الفوائد تاعو. وعندك ملعقة كبيرة من البسكويت ولا الخبز، ها مسحوق، حبة بسكويت مسحوقة ولا الخبز، ولا الخبز. والبسكويت لازم ما يكونش يكون ما فيهش الحليب، ماهوش مخدوم بالحليب وهذوك المشتقات الحليب هذوك. وعندك النيجر، كامل نعرفوا النيجر، حبوب النيجر. عندنا الشوك، الشيا، كمية من الشيا. وانا نمدلك الكمية هذه وكل واحد على حسب الطور اللي عنده. عندنا الكالسيوم، وعندنا خميرة البيرة، خميرة الجعة. الحبة هذه تنباع عند الصيدليات، تطحنها كيما هكذا عند الصيدلي. ها هي خميرة الجعة، أنا نستعملها
تحافظ على البكتيريا النافعة. نخلطوا هذا المحتوى مع بعض ونقدموا للطيور تاعنا مرة في الأسبوع، مرة في الأسبوع، أثناء فترة التجهيز، ولا كي يكونوا الطيور تاعنا والدين عندهم بيض، ولا يكونوا يوكلوا في الفراخ تاعهم. هذا مكان فيديو خفيف ظريف، وإن شاء الله تستفادوا من الخبرة الصغيرة تاعي هذه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع فيديوهات جدد إن شاء الله متميزة. وإن شاء الله ما كناش طولنا عليكم، وانا الفيديو تاعي إن شاء الله بربي ما يكونوش طوال، باش هي الإنسان نفهمو المربي هذا، والفيديو يكون قصير ومفهوم وبسيط وبإمكانيات بسيطة إن شاء الله بربي. والسلام عليكم ورحمة الله.